تنباع بالمحلات بأسعار خيالية، بس انتوا رح تحضروها بتكلفة قليلة بوقت قياسي، ورح تعتمدوها لضيافاتكم مو بس للعيد، كمان دائما مع القهوة. فيكم تختاروا أي نوع مكسرات، أنا اخترت البندق واللوز. وأهم خطوة لحتى تطلع معنا طيبة، نحمصها أو نحمرها بالقلاية الهوائية أو بالفرن على حرارة 180. أخذت معي 8 دقايق لحتى تطلع معنا طيبة. أكيد بدنا نوع شوكولاتة يكون طيب، اخترت الشوكولاتة الخام البلجيكي، ذوبته وضفت له شوية زيت وضفته على المكسرات. بعد ما بدت تماما، بعد ما تتغلف منيح، راح أضيف لها كمان كاكاو خام غير محلى. برج العلبة منيح لحتى أتأكد إنه كل الحبات تغلفت. بالتقديم ما في أجمل منها، وبالطعم ما في أروع منها، حلاها موزون. وكل عام وإنتم بخير.